او ما عجبنيش، ويلي ويلي ويلي، لا لا. الراجل ما كيتعيبش. لا، سمحي لي، لا لا، صغير، لا صغير، لا لا الحاج. وهي ماشي عيبات فيك، راه ماشي عيبات فيك، قالت لك زعما هي ما كتعرفش تهضر مع صغير صغير. راه انت خضرا هي. صغير. سكتي، عودي سكتي سكتي ولا غادي نسمع. خلينا للشعب لاهل الريف اللي هما الشعب المغربي ولاهل الريف، لاهل الريف، نحن نحب الريف ونقدر الريف ونحترم الريف، وعاش الريف وعاش المغرب وعاش الملك. كي دايرة بنتي؟ بخير؟ الحمد لله، الله يرحم والديك. مزيانه؟ شكرا بزاف، مزيان. الله يبارك فيك، الله يحفظك. اشنو سماك الله؟ شحال سنة عندي؟ سميتك شنو سميتك؟ نوال. نوال، شحال في عمرك يا نوال؟ 33. 30 عام، 30 عام. نوال، فين ساكنة؟ برشلونة. واش زايدة انت تما، خالقه تما؟ واه، ديما الحياة ديالي كاملين. لا، انت خالقه تما، انت زايدة تما؟ واه، برشلونة، واه. برشلونه. وفين تتزوجتي؟ بغيت نجوج. انت قبل تزوجتي قبل؟ واه، انا مطلقة، واه. مطلقه، عندك الاولاد؟ واحد. واحد، شحال في عمره؟ بنتي. قلت عندك واحد ولا وحده؟ عندي وحده، وحده بنتي. وحده بنتي، وحده عندها وحده بنتي، وحده بنتي، شحال في عمرها وحده بنتي؟ 5 سنين. 5 سنين، عندها 5 سنين. الله يصلح عليك. امين، شكرا. الله يصلح عليك والله يبارك فيها والله يسر امرها والله نطلب الله تعالى يرضيها عليك ويرضيك عليها. شكرا، الله يحفظك. قولي لي دابا انت ما كتكموش، ما كتشربوش، ما كنديروا حتى حاجة خايبة؟ الله يستر. ما تكمي، ما نكمو، ما نشربو، ما نديري والو. الله يستر، لا الحمد لله. يعني zéro بليه. zéro البلية، البلية ديالي الماكلة. zéro البلية. نعم. البلية ديالي الماكلة، مرا النبيره ديالي في خاوية معصبة وني البلية ديالي. انت تعصبي ما كانش الماكلة. مرا ما كاينش البلية، مرا ما كاينش الماكلة انا عصب وني البلية ديالي. ما شاء الله ما شاء الله. قولي لي وكي دايرة مع تصلي شوية؟ الله اكبر. نصلي، ولكن ما ندير فوناره، نصلي واه ضروري. الفولاره خليها بينك وبين راسك. دابا انا كنقول واش كتصلي؟ واه. كتصلي؟ واه. الحمد حتى لله. الفجر كلشي. حتى الفجر؟ واه والله. الله اكبر ما شاء الله. قولي لي هذا الراجل اللي كتقلبي باغي تزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ 40، 45. 40، 45. وماشي والمواصفات؟ ما فهمت. كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ كيفاش بغيتي؟ بغيت ما عنديش البلية. ايه. ما عجبنيش بزاف المراة، هاتيري حتى ديالي وصافي. كيفاش؟ هاتيري ما عجبنيش بزاف المراة، تليفون عمرت البنات وكل شيء، كان عندي بزاف الغيرة. انا بغيت الراجل بوحدي ديالي بوحدي، زعما ممنوع الراجل ديالي عندك صاحبتي. وعلى الراجل اللي تزوج باقي يدور على صاحبته؟ واه كاين بزاف، واخا عندها المراة عندها صاحبتي. واه. انت مزوج وتدور على صاحبتك؟ واه كاين بزاف الراجل. شكون اللي مزوج ومصاحب شكون؟ كاين بزاف الراجل. شكون والديك؟ شو تبا. واخا كاين واه كاين بزاف الراجل. مالك شو تبا. كاين بزاف الراجل والله، عندها المراة في الدار مسكينه كتبنى الكسوة والماكله و، نتا، الراجل عندها التليفون عامر البنات وصاحبتي نمشيو نشرب القهوة. لا انا عندي بزاف الغيرة، بغيت الراجل ديالي بوحدي. واخا. واخا معنا نوال ريفيه، وتحياتي الريافه الحرار فيما كانوا. انا بنت الناظور. بنت الناظور، ما شاء الله ما شاء الله. تحية للناس ديال الناظور كاملين كاملين، والناس ديال الريف كاملين، والمغرب من طنجه للقويره. نوال 30 سنه، ساكنة في برشلونه، ريفيه، مزوجه ومطلقة وعندها بنيه عندها 3 سنين. 5 سنين. 5 سنين. ما كتبتهاش مزيان، بلاتي، 5 سنين، بلاتي باش ندور على مزيان، حيت درت ديك بقات عوجه النقشه ديالي. 5 سنين، 5 سنين. 5 سنين. والحمد لله هي ما عندها حتى شي بليه خايبه، البلية ديالها هي القص الماكله. شحال فيك من كيلو؟ 80، 80. هاكا 80، صافي. والطول، شحال فيك في الطول؟ مترو 67. مترو 67، اييه، مترو 67. يعني هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به خصو يكون قدك ولا طول منك؟ لا، طول. يكون طول منك. واه. واخ. اللي مهتم بنوال يكتب لي انا، يكون في مكان، يكون غير راجل معقول وراجل مزيان، يكتب لي انا نطلعو. اللي مهتم بنوال يكتب لي انا نطلعو. بغينا شي ولد الناس يتزوجنا بهاد نوال هادي. بصراحة بنت ظريفة وبينه بنت معقولة ريفيه، عندها 30 عام، ساكنة في برشلونه، باغا غير شي ولد الناس يكون ظريف، يكون معقول، باغي يتزوج على سنة الله ورسوله. يلا نشوفوا التعليقات. نعم خويا انوار. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي انوار، بخير؟ لا بس الحمد لله السلام. يا خويا الكاميرا ديالك. مرحبا. السلام عليكم. اوه، ما عجبنيش، ويلي ويلي ويلي، لا لا. الراجل ما كيتعيبش. لا، اسمحي لي، لا لا، صغير، لا صغير، لا لا الحاج. خويا ماشي عيبات فيك، راه ماشي عيبات فيك، قالت لك زعما هي ما كتعرفش تهضر. صغير صغير. راه انت خضرا هي. صغير. سكتي، عودي سكتي سكتي ولا غادي تفهم. خلينا نهضر. راكي خضرا مسخوطه الوادي، ما كتعرفيش تهضري كيفاش. اوخ، دابا هي ماشي بغات تقول لك زعما راه هي ريفيه، راك عارف اللي ما كيعرفوش العربيه. عرفتها. انت على راسي وعيني اخويا، فهمت؟ مرحبا الشيخ طيب. انا صحفيه، راه هاد الخضرة هادي ما كتعرفش تهضر وبغات تبقى تعصب فيا. ما بقيتش تهضري معايا بهاد، خليني نهضر معاهم. دابا هي بغات تقول لك انت صغير، فهمتي؟ انت صغير عليها، فهمتي؟ يا ما ديك او ماشي قصدات منا انا طيح بك، وانما قصدات انك انت صغير على. شحال عندك من عام؟ عندي 27. ايوا 27، عندها 30، ديما راه كبر من 3 سنين. ماشي مشكل الفقيه، خاصها تكون المعقول. دابا هي انت بنتي ليها انت صغير، فهمتي؟ مع دارتنك او عندنا حنا في الفقيه بن صالح دارتها في شكل كطيح منك الفقيه. وهي دابا الفقيه، انا شوف، انا كنبغي نعطي التحية للناس ديال الفقيه بن صالح. هي الله يحفظك الفقيه، الله يبارك فيك. دير معايا واحد ال screen، الله يجازيك بخير، واحد ال screen، دير واحد الصورة ديال الفقيه بن صالح، هاي ديال الفقيه بن صالح، الناس ديال الفقيه بن صالح الرجال. والدار وتزيدوا بحال الفقيه. مرحبا. شوف، انا درت لك متابعه، نسالي معاها ونطلعك انت. مرحبا السي الفقيه. صافي، انا درت لك متابعه، ردها انت، ردها ليا. راه ذلك الفقيه، ديما متبع. الله يحفظك الله يحفظك، تحياتي، يلا. الله يحفظك. مرحبا خويا. نطلعوا هذا السيد هذا تا هو ريفي في برشلونه، الا بغى يطلع طلع اخويا الريفي. شوفي، عودي منين طلع شي واحد، ما نقولش خضرة، انت غير خضيره، حيت الخضرة كتكون هي قاصده. انت غير خضيره، انت مازال ماشي خضره، انت غير خضيره، حيت ما ماشي دابا، حيت انت قلتي لي اوه هو راه تضريتي. واه حشومه نيشان عندك. واش فهمتي؟ دابا انت ما فاهماش، انت ما كتعرفيش تهضري، انت خضيره ماشي خضرة، ولكن ما تبقايش، خليني انا نهضر، قولي لي هذا هضر انا نهضر. اش فهمتي؟ دابا انت ما عرفتيش كيفاش تصرفي معاه، فهمتي؟ نيشان. دابا انت ما قصدتيش تقولي لي انت خايب ولا شي حاجه، انت بغيتي تقصديه هو صغر منك، فهمتي؟ واه صغير. شكون اللي مهتم بنوال يكتب لي انا، اللي مهتم بنوال يكتب لي انا، اللي بغى نوال يكتب لي انا. نوال عندها 30 عام، مزوجه مطلقه، عندها بنيه عندها 5 سنين. وبغات شي ولد الناس يكون في عمره من 40 ل 50، يكون من 40 ل 50. الا كان قل من 40 بلا ما يكسد، انا الله يعطيك جن سميتو انا يضربك. هذا اللي عنده قل من 4 سنين، 40، انا عندك قل من 40 غتهبط. انا نقول لك يلا نشوفوا الناس اللي عندهم 40، اللي عندك 40 سنة للفوق. شكرا اخويا الاسد الريفي، شكرا شكرا اخويا. نطلعوا الناس اللي فيهم صيفطين. شكون اللي بغى يطلع؟ شكون اللي غيطلع؟ شكون اللي غيطلع؟ شكون اللي غيطلع؟ طلع اخويا محمد. السلام عليكم. السلام عليكم سي الفقيه. لا اخا كاميرا بخير ça va. وقيلا ما عنديش، مازال ما واصلش الألف K. لا عندك، راه عندك. Voilà. دير accepter وغتطلع. Voilà. السلام عليكم. ما كتبانش اخويا. ما يمكنش. ها هي كيفاش ندير؟ وراك على التصويره ديالك غتبان لك واحد الكاميرا مضروبة، غتكليكي عليها غتبان لينا. ها هي، ها هي دابا دير enregistrer. Enregistrer. Voilà. انا السلام عليكم. واش انت صغيور؟ 29 عام، غير محيد اللحية ومقرطها وديما راك عارف فرنسا كتبغي يكون جديد. ولكن هي قالت 40 عام، هي عندها 40. هي راني غلطت، يلاه سمعتك دابا، هي سمعتك قلتي 40 عام وانا مشكل اخويا. الله يسلك الله يسلك الله يسلك. الله يطول لي في عمرك. لا لا مرحبا ولا اخويا. طلعنا بغينا نديرو l'annonce. قال اللي عنده 40 عام الفوق. اختي فين مشيتي كدوري؟ غيطفى لك التليفون. بغينا شي اخ يكون عنده 40 عام لهاد السيدة. شكون اللي عنده 40 عام لهاد السيدة؟ بغينا شي واحد يكون عنده 40 عام. اللي عنده قل من 40 عام راه غنطلعو غيهبط. الله يرضي عليكم، بغينا شي واحد يكون عنده 40 عام لهاد السيدة، الله يجزيكم بخير. بلاتي نشوفوا هذا قال كان عندي 41، انا عندي 41 عام، انا عندي 41 عام، انا عندي 40 عام. نشوفوا هذا قال كان عندي 40 عام. ما عندكش اخويا 1000 باش تبين الكاميرا، اسمح لي. نشوفوا هذا قال كان عندي 40، 45 عام. طلع اخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام سي الفقيه. دير اخا كاميرا ديالك. واخا راهي connexion. نعم ال connexion شوية ناقصه. الو كنسمع، كتسمعني؟ دير اخا كاميرا الله يرحم والديك. الو. من ال connexion الفقيه. سير اخا تشارجي مزيان وجهي. نطلعوا شي واحد اخر باغي يتزوج من معقول، اللي عنده 40 يكتب لي انا بغيت هاد السيدة، هاد السيدة نوال عندها 30 عام، ساكنة في برشلونة، هي ريفيه، بغات شي ولد الناس يكون عنده من 40 عام الفوق. باش نشوفوا هاد السيد بان لي وقيله تكون عنده. نشوفوا هاد السيد هذا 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 هذا. نشوفوا هاد السيد عنده وقيله 40 عام. هاد السيد طلع اخويا 40. اللي عنده 40 سنة يكتب لي انا نطلعو. اللي عنده 40 سنة يكتب لي انا نطلعو. التعليقات هما كيطلعوا بحال البرق. الله يجعل السلامة. قلبي معايا انت كتقنصي فيا، قلبي معايا على الراجل، قول لي ها هو قلبي معايا. غنشوف علي 45. بلاتي معالي 45. بلاتي بلاتي بلاتي. ايطاليانو 45. بلاتي ما كيكتبوها، كيكتبوا راه واحد عنده ملط ما وجهه ما عندوش حبه ديال اللحية وقال لك انا عندي 40. راه غا كيكتبوا، راه خصك تشوفي ال profil كيفاش داير، راه غا كيكتبوا هما، فهمتي؟ غنقول لهم حتى 100 غيقول لك انا. بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا. حنا بغينا ان شاء الله نشوفوا لا شي ولد الناس باذن الله كتب ليه الله.